FM، الكلمة ليك. الو. الخير. الو. الو، صباح الخير. oui، صباح الخير. اهلا بك، انت في المباشر على Cap FM. أه؟ نحكيو بخصوص قضية دكتور قيس حرز الله، اذا كان عندكش مانع تعطينا معناتها المعطيات الكافيه حول هو يتهمك بالتحيل والنصب عليه، شنو ردك حول البيع الثاني للمنزل نتاعو ب 820 مليون؟ شريه هو déjà من عندك انت وتم بيعه مرة ثانية. اسمع، سامحني، غلط، راهو القيس الكل غلط يقول فيه وفما قضية en cours. به. لكن نجم نقول الكل غلط، فما نجم توضح لي معناتها الغلط في كلامه؟ غلط، غلط الكلام يقول فيه. اعطيني الصحيح، اعطيني الصحيح. غلط. هو يسمع فيك déjà، اعطيني الصحيح. اي، شكرا. الو الو. OK. تسمع فيا ولا إيه؟ الو. oui، ما نسمعش فيك مليح. لا، لازم تسمعني، هاك سمعتني déjà انت، سامحني. اي. هو قال روايه، عندك رواية ثانيه؟ عندك رواية ثانيه؟ فما قضاء en cours، يستنى القضاء وتنشوفوه. ما تحبش معناتها تحكي في الموضوع؟ لا لا لا، ما نحبش نحكي. فما avocat عليه بالحكاية ومشى وجاب حتى هو avocat مشى يعمل arrangement، يعني arrangement en cours، نشوفوه en attendant. واذا كان عندك معطيات صحيحه علاش ما تقولهاش معناتها كيما هو ذكر؟ هاني قلت لك هو غلط، هذه معطيات صحيحه. باهي دكتور، تفضل، كان ما عرفتش انا كنت تحب تجاوب. انا ما عندي نقول، انا قلت لكم كل شيء. ننتظر من سي طاهر بالخوجه باش يعطينا بالحق، يوريني اللي انا ما تحايلش عليه. قالنا في الامان سي طاهر وعلق علينا التليفون. Cap FM، الكلمة ليك.